السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة يا رب. انتم تشاهدوا معايا هذا الفيديو من قناة ام يحيى البشاريه. نرحب بكم كامل حباباتي، واليوم جينا بواحد الوصفة اللي لقيتها من قارده في اليوتيوب، دورت عليها لقيتها عند شخص واحد. هذا مكان واش هذه؟ هذا الرفيس بالتمرصاد، رفيس بالتمرصاد، رفيس الوجدي، يديروه صحاب وجده، يديروه المغرب بزاف، صحاب اخواتنا المغاربة يديروه بزاف، يجي بزاف بنين البنات، صدقوني يجي هايل. surtout هادو النساء الكبار، جداتنا امهاتنا يبغوا هاد الوصفات هادو. نمشيو نبداو الوصفة نتاعنا ومن بعد نكملوا. هنايا واش درت؟ كيلو تاع سميد متوسط مع مغرف صغيرة تاع الملح، وهذه تمرصات بعد ما غسلتها ونشفت رحيتها هنايا حوالي كاس كبير، رحيتها هذا في هذا ال hachoir هذا، وزدتها على هذاك السميد نتاعنا. ومن بعد نزيد على هذا السميد نزيد عليه زوج مغارف تاع السكر ونص كاس تاع الزيت، كاس كبير تاع الزيت، نص كاس كبير تاع الزيت وزوج مغارف تاع السكر. اولا نبسس مليح هذاك الزيت، نبسس به هذاك السميد مليح مليح كما راكم تشوفوا البنات امام عينيكم. ومن بعد نزيدوا السكر تاعنا عادي، وفي الاخير نديرو نجمعو بالماء دافي. الماء دافي دالي حوالي 4 كيسان تاع الماء دافي. في ال début تبان لك شوية جارية، يعني خفيفة العجينة تاعك، خليها ترتاح، السميد اكيد غادي يشرب. هيا البنات بعد ما كملنا شوفوا لميتها هنايا، شوفوا تبان شوية جارية، نغطيها ونخليها ترتاح، ومن بعد عاد نطيبوها. نطيبوها عادي في الطاجين. خبزه قسمتها على زوج، هاد العجينة هذه طيبت على زوج خبزات، خليها تطيب مليح من التحت من بعد باش تقلبيها. هنا من حمارت وشدت روحها البنات قلبتها. شوفوا عندكم كاش غندور كيما هكا مهبلكم، كل ما تكوني تخدمي حاجة هو وحدك ما يخليكش كاع تتهناي. ربي يحفظنا وليداتنا وليداتكم اجمعين ان شاء الله. ونكملوها نطيبوها عادي البنات على نار متوسطه، ما تكونش ناقصه بزاف باش ما تجيش يابسة، وما تكونش زايدة بزاف باش ما تتحرقش، نار متوسطه. هنايا الزوجة الخبزة الثانية جاتني شوية كبيرة، واش درت؟ قسمتها هكا وطيبتها. هنا بعد ما طابت لي الخبزة تاعي رحيتها هذا في ال hachoir، رحيتها عاود خليتها على جهة، عاود رحيتها deux fois باش تحصلت على هاد النتيجة البنات. ومن بعد درت لها نص كاس تاع السكر وبسستها بزيت زيتون. هذه هي الوصفة، بسستها مليح بزيت زيتون والسكر. وهنا راني نقدمها في صحن التقديم، درت لها رشيشه تاع السكر من الفوق، ومن راني ندير لها ندير لها في الكاوكاو مرحي، والتزيين يبقى اختياري. تمرصاد البنات فيه بزاف بزاف تاع الفوائد، وكيما ينفع المرأة النافسة اللي تكون مزيدة جديدة. وهنا ما بقى لي غير نقول لكم احبابي مع السلامة الى وصفات مقبلة.